سيلين، سيلين، تعاي بيبي، شبيك؟ شبيك حبيبتي؟ ليش ضايجة؟ اي انا اعرف ليش ضايجة. اشترن البنات ملابس للعيد وعبالك بيبيتك راح تخليك بدون ملابس. لا تدوخين، لا تقلبين بملابسك. باعي بيبي، وين هاي خليتهن؟ هسه جابوا لي. شوفي، هاي 15,000 انا ضامتها مصرف، بس هاي ضحكتك وابتسامتك وفرحتك عندي بالدنيا كلها. اخذك واروح اشتري لك فستان للعيد، زين؟ صدق بيبي؟ اي، ايش عندي الله غيرك؟ يطول بعمرك والله يرزقك ان شاء الله. حبيبتي، ايوه، فدوى للبنات. هسه نروح انا وياك للمحل، زين؟ يلا. يلا بيبي. يا الله، يا رب عليك يما، انهد حيلي بسبب هالكبهات. السلام عليكم يما. وعليكم السلام ورحمة الله، هلا بالحجية، نورت المحل. تفضلوا اختاروا شنو اللي يعجبكم. هذا؟ عجبك؟ مو كلش، لأنه ما أحب. هذا حلو بس لو أكو أبيض. أقول لك يما. حجية. فدوى أروح لك، أريد فستان مال عيد ومناسب على هاي البنية. بيبي بيبي فدوى، أريد هذا الفستان بعشان أبيض وحلو، يعني أطلع برا فرنسا وشي. فدوى بيبي. شو تجيبي عمو؟ أنت ذوقك كلش حلو، هذا من أحلى وأرقى فستان بالمحل وسعره 75,000 بس. ها حجية، أطلع لكم القياس اللي تردوه؟ يما فدوى أروح لك، عندك فستان على قد ذني الفلوس اللي عندي؟ لا والله حجية، فساتيننا ماركة. بيبي هذا أصلاً ما عجبني، ما حلو، ما حلو. أنا أريد احتمال بس أشتري بس بدي، لأن أنا عندي بنطلون. ما حجية شوفوا هذا الستاند، جوز يعجبكم به هنا أسعار مناسبة حاطها من برا. أستاذي، هاي الحجية كسرت قلبي، والبنية الصغيرة تكسر الخاطر، شافوا السعر غالي وطلعوا من المحل، فأنا أريدك تقطع من شهريتي على مود نعطيها هذا الفستان. عباس كل زين، تعرف أنا أحب أساعد الفقراء، وهاي المرة مبينة عزيزة نفس، شلون راح تتقبل الموضوع نعطيها ببلاش؟ أستاذي جتني فكرة مثل الذهب، نسوي قرعة ونصيح الحجية، نقول هاي قرعة العيد، أي شيء يصيح بيه ويطلع لك مبروك، شنو اللي بالمحل يعجبك راح تاخذوه، واحنا شو نسوي؟ نكتب كل الأوراق مبروك. روح صيحة على السريع، والله واودته. صار أستاذ. بيبي هذا مو حلو؟ لا بيبي ما حلو، مش هروح غير محل، غير محل. واقفة حجية، واقفة. هاي يمه. حجية، نسيتوا سحبة العيد؟ مسوين قرعة مال محل، أي شخص يدخل المحل لازم يشارك ويانا بالسحبة. يا قرعة هاي يمه، شنو؟ هاي القرعة؟ حجية، هاي القرعة تختارون تسحبون سحبة مجانية، وأي فستان يعجبكم بالمحل بس يطلع لكم على شرط مبروك. يعني هاخذ فستان واخذ كل الاشياء مال العيد. شوفي هسه، اي شيء يعجبك بس لازم يطلع لك مبروك. خليه اسحب، خليه اسحب، خليه اسحب. بسم الله، يا رب يا رب اربح بالفستان هذا الغالي، حلو لنا. يلا بيبي، ها بشري. هنشوف بيبي. ها ها، ربحني الفستان. صدق؟ الف مبروك. يعني عادي اخذ الفستان هذا الغالي؟ اي فستان يعجبك بالمحل اخذيه. صدق صدق عمو؟ طبعا. خاله، يعني الله يخليك. هذا الغالي؟ اي فستان يعجبكم. الله يرضى عليكم، خلينا نروح نشتري. الله يوفقكم ويرضى عليكم بالعافية. ويجعلها ميزان حسناتكم ويزيدكم اضعاف اضعافها. الله يحفظك يما. يما مثل ما فرحت هاليتيمه، فدوى لعينك. فدوى لقلبك خاله، الله يرضى عليك ان شاء الله. شفت استاذي؟ عاشت ايدك. الله يوفقك ان شاء الله. فدوى ويكثر لعينك. من خيرك استاذي. هذا عجبني بيبي. الحمد لله والشكر. يما الله يوفقكم ويكثر خيركم بجاه الحبيب محمد. بالعافيه بالعافيه. يا ابني جيب العلاقه على صار السريع. أستاذي، صار. يما شوف فرحة هاي اليتيمة، خلا ماكو هيك إلك أجر. ألف عافية. الله يزيدك جيبي أضعاف حبيبتي، جيبي. أضعاف. ألف عافية. سودة علي يما بيبي. الحمد لله والشكر يا رب. بيبي طقي لي وايد صورة، وايد صورة. صار من عيوني. هاش حبيبتي هاش. ألف مبروك. شكرا خالة، الله هلا يوفقكم. بالحجية، نورتونا. بالعافية بالعافية. فدوى اروح لك يوم. ألف عافية. ألف الحمد لله والشكر. معقولة اكو هيك ناس ولد خير وطيبة، صدق إذا قال لو خليت قلبت. ألف الحمد لله والشكر يا رب. وفرحة هاي اليتيمة الله يعوضهم إن شاء الله خير. الحمد لله والشكر، ألف الحمد لله. الله يوفقك أستاذي زيد. عاشت ايدك، عاشت ايدك.